ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل معاكم حاجه حلوه. هي ايه؟ الكيكه العاديه الموجوده مقاديرها في كل بيت. وكيكه ان شاء الله تطلع حلوه وجميله وهشه وبسيطه، ومقاديرها بسيطه خالص. كوبايتين دقيق، المقادير بتاعتها كوبايتين دقيق، نص كوبايه نشا، كوبايه الا ربع سمنه، كوبايه سكر حبيبات عادي، كوبايه الا ربع لبن، 3 بيضات، كوكب بودر شيف، فانيليا، ليمونه. الليمونه دي هبشرها واخد البشر والميه بتاعتها كمان، وربع معلقه ملح ومعلقه خل. هنا في الخلاط هحط 3 بيضات، هضيف بعد كده كوبايه السكر، وهنا هنحط بشره الليمون والملح في الخلاط. هنا يا حبايبي بعد البيض متخلط كويس خالص وسكر، هضيف عليه كوبايه اللي هي ايه، سمنه على زيت او زيت على زبده او سمنه على زبده او سمنه على زيت اللي عندك موجود، هضيفها عليه وهضرب الخلاط، هحطهم في الخلاط ويتضرب. هنا حبايبنا المواد السائله مع بعض يجفها مع بعض، اللي هو الدقيق والنشا، وحطيت الكمبودر شيف كمبودر. السائل اللي انا عملتها نجاح الكيكه ان هو يبقى كده، يدي خط كده يعني. هنا حبايبي انا حطيت الدقيق اللي فيه الكمبودر والنشا، وهحطه في الصينيه. طبعا انا فاتحه الفرن على 180. هنا الصينيه انا دهناها بالسمنه ولفاها بالدقيق، دهناها بالسمنه. هنا هصب الكيك، هحطها في الفرن وارجع لكم. وهنا يا حبايبي الكيكه طلعت حلوه وجميله وزي الفل وهشه وحلوه خالص. وانا كان عندي كريم شانتيه في التلاجة في الفريزر، فحبيت ان انا احط كده يعني حاجه بسيطه عليها كده. وكده كان عندي كريم شانتيه انا في التلاجة كده تزويجه يعني عادي، وفي جوز هند بردي احط عليها حلو كده، جوز هند جميل. بصوا حلوه ازاي، طريه وهشه وجميله خالص خالص ودايبه كمان. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، والف هنا وشفا.